السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا نبدأ إن شاء الله الدورة الثانية بدرس الأول يتعلق بالسيركوي إلكتريك سامبل، الدارة الكهربائية البسيطة. إذا بعد ما غادي نشرحوا هذا الدرس يكون مفصل إن شاء الله، غادي نبقى ندير معكم تلخيص لهذا الدروس بطريقة الخريطة الذهنية. إذا فكونوا معنا نكون معكم، وقبل أن نبدأ لا تنسوا أن تشتركوا في القناة، وكذلك أن تدعمونا باللايك، وكذلك إلا ما فهمتوا شي حاجة حاولوا سولوني، وكذلك إلا كان شي مشكل ولا مثلا طريقة الشرح ماشي هي هذيك ولا شي حاجة ما فهمتوهاش، إذا حاولوا تكتبوها لي في التعليق وأنا إن شاء الله غادي نجاوبكم. إذا على بركة الله نبدأ. إذا الدارة الكهربائية البسيطة أو لو سيركوي إلكتريك سامبل. ألوغ لا بروميير كيستيون اللي غادي نطرحوا في هذا الدرس هي quels sont les différents domaines d'utilisation de l'électricité، يعني أشنا هما المجالات فاش كنستعملوا التيار الكهربائي. إذا تنعرفوا بأن التيار الكهربائي ولا مهم في حياتنا اليومية. إذا كنستعملوه مثلا في لا كومونيكاسيون، يعني في الاتصالات، كذلك في الترونسبور. إذا الآن بداو هاد السيارات الحديثة الآن تستعمل الكهرباء باش ما تكونش ملوثة للبيئة، وكذلك تعرفون القطارات والترامواي. إذا كلهم تستعملوا الكهرباء في عملية التنقل. نعم. إذا كذلك في المصانع لأندستري، كذلك في المصانع يستعملون الكهرباء لتحريك الآلات، وكذلك في الإنتاج. نعم. كذلك في على ميزون، إذا تعرفوا بأن في المنزل هناك مجموعة من الأجهزة الكهربائية تعمل بالتيار الكهربائي. إذا بعد ما عرفنا l'utilisation ديال l'électricité، on va aller à répondre à cette question. Quels sont les différents moyens de production de l'électricité؟ يعني أشنا هما الطرق ديال إنتاج التيار الكهربائي. إذا كيفاش كنتجو التيار الكهربائي؟ Alors, premièrement, il existe différents types de centrales de production d'électricité. إذن عندنا le domaine nucléaire، وكاين عندنا كذلك centrale thermique و énergie solaire، وكاين عندنا كذلك l'énergie hydraulique و l'énergie minière. Alors بالنسبة للنيكليير يعني الطاقة النووية، الطاقة الحرارية، طاقة الشمس، كذلك الطاقة المائية، والطاقة ديال توربينات الهواء. نعم. إذا البرودكسيون ديليكتريسيتي ألي دالتيرناتور. إذا غنشوفوا الالتيرناتور اشنا هو، وكيكون عندنا كاملين في لي بيسيكليت ديالنا. الوغ الالتيرناتور دي بيسيكليت اللي مهم فيه هو هاد المغناطيس، هاد ليمون، وكاين عندنا هاد الوشيعة. اشنا هي الوشيعة ولا كيتسمى البوبين؟ هاد لابوبين هي واحد عدة أسلاك ملفوفة عدة مرات ولكن بينهما عوازل، يعني أن السلك خصو يكون مغطى بعازل وكنلفوه عدة مرات. كل ما ازدادت هاد عدة اللفات كلما ازداد إنتاج التيار الكهربائي. فقط يجب أن يدور هذا المغناطيس أمام الوشيعة، أو الوشيعة هي التي تدور أمام المغناطيس بحال. إذن فينتج لنا تيار كهربائي بهذه الطريقة. إذن دابا فين بقى المشكل؟ باش غادي ندوروا هاد لاغاليت. واضح؟ إذن هذا هو الهدف. قلنا داكشي نستعملوا دوك الطاقات اللي قلنا سابقا باش ندوروا هاد لاغاليت. إذا الالتيرناتور اللي كاين عندنا بالنسبة للبيسيكليت ماشي هو باش غادي ننتجوا الطاقة الكهربائية اللي غادي نوزعوا على المنازل. إذا لابد من أن يكون ضخم باش ينتج لنا واحد الكمية كبيرة. إذا بالنسبة اللي تيكون في المراكز ديال إنتاج الطاقة الكهربائية كيكون كبير. إذا بحال هاد الالتيرناتور بور لي سونترال إلكتريك إذا تيكون كبير. إذا هادو وشيعة نفس الشيء، هما عدة أسلاك ملفوفة عدة مرات وخصها تدور حول المغناطيس، وبذلك ستنتج لي طاقة كهربائية في لي بورن ديال هذيك لابوبين. Comment peut-on mettre en mouvement ces alternateurs, les centrales de production؟ إذا الهدف هو ندوروا هاد الوشيعة قدام هاد المغناطيس، أو لا المغناطيس يدور قدام الوشيعة باش ينتج لي التيار الكهربائي.
اذا لو سونترال تيرميك اش كيدير هذا لو سونترال تيرميك؟ اذا تنحرقوا المواد العضويه كيف ما بتكون مثلا، المهم ماده عضويه قابله للاحتراق كنحرقوها. الهدف منها هو تسخن لنا هذا الماء. ملي كتسخن لنا هذا الماء كيتبخر، نعم، اذا تيتحول لفابور. هذا الفابور مثلا كذلك كيتزاد لا بريسيون ديال في هذه البلاصه. ملي كيتزاد لا بريسيون فهنايا اذا تيحرك لي هذه التوربينه. هذه التوربينه كيحركها، وبالتالي ملي تتحرك هذه التوربينه اذا غادي تحرك لنا ديك لابوبين قدام داك ليمون، وبالتالي غادي تنتج لنا التيار الكهربائي. هذاك الغاز اللي كاين هنا كيجي تاني لهذه المنطقه باش تاني تم لا فخواديسمون ديالو بهذا كوندونسور. كوندونسور يعني المكتف. كوندونسور كيكتف تاني هذاك البخار كيولي سائل، وكينطلق لهاد لا بومب باش يرجع تاني لهاد البلاصه فاش يتم عمليه التبخر. وهكذا كتكون هاد السيكل فيغمي، دائما كيتبخر فيها الماء وكيبرد تاني وكيرجع تاني بهذه الطريقه. وبالتالي ديما غادي يبقى يدور ليا هاد التوربين مادام حنا كنسخنوه هنايا، واضح. ولكن المشكل ديالو كما كتشوفوا هو الفيد بوليسيون دو ذولير. نعم، اذا هذا الماء اللي كيبان خضر هنايا هو فقط من اجل تبريد تالك البخار الماء. اذا كتكون عندي واحد لا بومب هنا كتجبد هذا الماء من هنايا وكترد وكيرجع ثاني لهذه الجهه، وبالتالي الهدف هو التبريد، واضح. اذا انتقلوا، اذا هذا فقط باش غير نوروا المعلومات ديالكم، ماشي هو مطلوب منك تعرف هذه المسائل كامله. اذا الهدف هو فقط ثقافه عامه بالنسبه لكم باش نحيدوا دوك الاسئله اللي كطرحوا مثلا في القسم كيفاش استاذ كيفاش. اذا احنا نحاولوا نفصلوا لكم هنا ان شاء الله. اذا بالنسبه للسونترال نيكليير، السونترال نيكليير كيعتمد على الطاقه النوويه. اذا هذا هو المنطقه فاش كتنتج الطاقه النوويه. اذا انت تعطيني حراره، هذه الطاقه النوويه نتيجه الانشطارات النوويه اللي تيكون هنايا كينتجوا واحد الحراره عاليه جدا عاليه جدا، وبالتالي غادي تسخن ليا ثاني ديك المياه، غادي يتم التسخين ديالها، وبالتالي سيتم التبخر ديالها، وغادي تزاد الضغط كذلك لزياده المسافه الفاصله بين الجزيئات. الو غادي تحرك لي هذه التوربين، وبالتالي التوربين الا كيتحرك غادي يحرك لي ثاني هذه البوبينه اللي كاينه عندنا هنا قدام هذا الايمون، وبالتالي سينتج تيار كهربائي في اطراف هذيك لابوبين، واضح. ولكن ثاني هذا البخار خصو ثاني يتم عمليه التبريد ديالو. اذا هذا واحد السيستيم ثاني ديال الكوندونسور باش يبرد ليا ثاني هذا الماء ويرجع ثاني بهذا لا بومب لنفس المكان، لكن يتم حمايه هذه المنطقه بسياج اسمنتي وكبير جدا باش ما يوقع لنا ان تسرب هذه الاشعاعات النوويه اللي هي خطيره كذلك على البيئه، واضح. بالنسبه للسونترال هيدروليك اللي يعني في السدود كنديروا كيكون واحد المنحدر هنايا باش انه يتدفق الماء بواحد الشكل سريع، وبالتالي غادي تكون عنده واحد السرعه اللي تخليه يتحرك لنا هذا البوبين ثاني اللي قلنا باش ثاني تحرك البوبينه قدام سميتو المغناطيس اللي غادي ينتج لنا تيار كهربائي، واضح. اذا نفس الطريقه، غير ان هذه ما كتلوثش لنا البيئه، ولكن المياه ما كايناش دائما، لذلك خصنا دينيرجي غونفولابل. اشنا هما؟ يعني متجدده، واضح. لي زيلينيي، اشنا هما لي زيلينيي؟ لي زيلينيي هما التوربينات الهوائيه. اذا الهواء كاين ديما، وبالتالي هادو غادي كل ما كان الهواء كثير كل ما غادي يدوروا، وإلا كيدوروا ثاني غادي ينتجوا لينا كما قلت لكم داك الدوران ديال الواشعه قدام المغناطيس كينتج لينا التيار الكهربائي. اذا كنقولوا بان هذه كتكون صديقه للبيئه. كذلك كاين عندي لينيرجي السولير، وكتعرفوا بان المغرب
قطع أشواط كبيرة في هذا الميدان ونتج لنا واحد جوج محطات فوق رزازات بحال هذا السونتر دو سولايد ورزازات. إذن غادي تاني نعطيكم الفكرة كيفاش كيخدم هذا السونتر. إلا كتشوفوا هاد الأشياء اللي كتشوفوا كتكون هاد الأجسام براقة، يعني كتشبه دوك الألواح الشمسية، ولكن هادو ماشي ألواح شمسية، هادو دي ميغوار، يعني مرايا الهدف منها أن تعكس أشعة الشمس لهذه النقطة. وكيفاش غادي تخدم؟ إذن هناك انعكاس الشعاع الضوئي لهذه المنطقة، إذن يأتي إلى هذا المكان فيلتقي مع سائل غير قابل للتبخر، ليكيد نون فابوريزابل، يعني نون فابوريزابل كيعني بأنه غير قابل للتبخر، وبالتالي كياخذ واحد الحراره كبيره بزاف اللي غادي تاني ياخذها لهنا، وغادي تلقى مع هذا السيستيم تاني فيغمي اللي كاينه هنايا فيها غار الماء. اذا غادي تبخر تاني الماء، مادام ان هذه الحراره غادي توصلوا غادي تبخر تاني، وغادي تزاد الضغط هنايا، وبالتالي غادي يحرك ليا تاني هذا التوربين. وهذا التوربين مرتبط مع الالتيرناتور اللي غادي ينتج ليا تاني التيار كهربائي. ولكن كما قلنا تاني هذا البخار غادي يخصو تاني واحد السيستيم ديال الفواديسمون ديالو. اذا غادي تاني نجبدوا الماء البارد لهذا الجي، وغادي يبرد ليا تاني هذا الماء، وغادي يتحول لسائل، وتاني غادي الماء السخون غادي تاني نرجعوه تاني لهذه المنطقه. واضح؟ بنفس الشكل اللي شفنا في دوك لي سونطرال الاخرين اللي شرحنا. اذا وبالتالي كنتجوا الطاقه الكهربائيه فقط باشعه الشمس بهذه الطريقه، وكتكون هذه دائمه ومتجدده. نعم. اذا بعد ما عرفنا المصادر ديال الطاقه الكهربائيه، كومون ليكتريسيتي اريفتيل شي نو. اذا ملي عرفنا بان الطاقه الكهربائيه كنتجوها في المراكز ديال انتاج الطاقه الكهربائيه، كيفاش كتوصل لنا؟ كومون ليكتريسيتي اريفتيل شي نو. اذا عندنا جوج طرق. الطريقه الاولى اذا اولا تتوصلنا عبر الاسلاك. اذا عبر الاسلاك مناش من لي سونطرال دو برودكسيون، من لي سونطرال دو برودكسيون كتوصلنا بلي فيل دو كونديكتور، لي فيل دو كونديكتور اس دو كونديكتور. نعم، هاد لي فيس دو كونديكتور اغيني يعني تيكونوا في الهواء، اغيني في الهواء، او لا تيكونوا دي فيل دو كونديكتور سوتيغان، تيكونوا سوتيغان تحت الارض. اذا لا دوزيام بارتي اللي غادي نديروه هي الكتريسيتي. اذا اغوتونيغ هذاك الشيء اللي ممكن تاخذوا في الدفاتر ديالكم. ممكن دابا هكا توقف الفيديو وتكتب الدرس ديالك بحال الا كاين معايا في القسم. لي سيركوي الكتريك سامبل، لي سيركوي الكتريك سامبل. اذا عندي الدائره الكهربائيه البسيطه سيتي اوتور دو نو. L'électricité est utilisée comme source d'énergie pour de nombreuses applications بحال الشوفاج كما شفنا، l'éclairage، fonctionnement des machines كما شفتم في المنازل مثلا. إذن كذلك بالنسبة لا production d'électricité peut se faire dans différents types de centrales. وشفنا les centrales nucléaires، هيدروليك، تيرميك، انرجي رونفولابل اللي شفنا الطاقه ديال الرياح وديال الشمس اللي هما رونفولابل. كذلك après la production l'électricité est conduite jusqu'au consommateur grâce à un réseau d'effices conducteurs araignées au souterrain. اذا تيكونوا عندي خيوط ديال التوصيل كيكونوا اما في الاعلى في السماء او لا كيكونوا في تحت الارض. نعم. اذا هذا الشيء اللي ممكن ناخذوه في هذا الشيء اللي شرحناه. دابا غادي ندوزو لاشياء اخرى. دوزيام شوج يعني لي سيركوي الكتريك سامبل. لي سيركوي الكتريك سامبل، لي زيليمون دان سيركوي الكتريك سامبل خصنا نعرفوهم شنو هما. اذا عندي اولا البطاريه، ثم المصباح، ثم الاسلاك توصيل، يعني وكذلك قاطع التيار، يعني لامب، les fils électriques et l'interrupteur et le pile. Alors, expérience, réalisation d'un circuit électrique simple.
Alors le circuit électrique simple, les éléments d'un circuit électrique simple. Exemple, عندي deux circuits électriques simples. هذا c'est un circuit électrique simple fermé وهذا c'est un circuit électrique ouvert. علاش؟ لأن l'interrupteur هنا ouvert وبالتالي la lampe éteinte. بالنسبة هنا l'interrupteur est fermé alors la lampe brille. Donc observation et interprétation. Si la lampe brille, le courant électrique circule, on dit que le circuit est fermé. Si la lampe reste éteinte, le courant ne circule plus, on dit que le circuit est ouvert. Alors, conclusion. Un circuit électrique simple est fermé par une boucle qui comporte les éléments suivants. Un générateur qui produit l'électricité, comme le pile et le batterie, etc. Un récepteur qui consomme l'électricité, la lampe moteur. Et un interrupteur permet de fermer ou d'ouvrir le circuit. Les fils de connexion permettent la liaison entre les différentes éléments du circuit. Alors, remarque, un composant électrique constitué de deux bornes et appelle dipôle. يعني إلا كاين أي élément عنده جوج أطراف أو جوج أقطاب كنسميوه ديبول. بحال مثلا المصباح عنده العقب والقاعرة كيتسمى أقطاب الطرفين ديالو كيتسمى ديبول. بحال لانتيريبتور عنده مدخلين إذا غادي يتسمى ديبول. بالنسبة مثلا البيل عنده القطب الموجب والقطب السالب غادي يتسمى ديبول. واضح؟ نعم. إذا الآن ليكزومبل لي لامب لانتيريبتور لي بيل كلهم عندهم جوج أطراف كغادي يتسماو ديبول. الآن كيفاش غادي نديرو لا شيماتيزاسيون دان سيركوي إلكتريك، يعني كيفاش غادي نرسمو سيركوي إلكتريك. ألوغ باش نرسمو ضروري خص يكون عندنا دي سامبول ديال هاد لي زيليمون ديال لو سيركوي إلكتريك. ألوغ بالنسبة للبيل تنرمزو ليه بهاد الشكل. بالنسبة للجينيراتور كونتيني الرمز ديالو هو هذا. بالنسبة للانتيريبتور فيرمي الرمز ديالو هو هذا. بالنسبة للانتيريبتور اوفير الرمز ديالو هو هذا. Alors le symbole, les symboles دي fil de connexion إما كنرسموهم بخط أفقي horizontal ولا خط عمودي vertical. Alors symbole دي quelques récepteurs بالنسبة مثلا المصباح الرمز ديالو هو هذا. بالنسبة لو symbole de quelques récepteurs بحال الموتور الرمز ديالو هو M وسطو دائرة. Alors schématisation d'un circuit électrique. بعد ما عرفنا لي سامبول دابا قلنا لي سامبول دي éléments électriques هما هادو غنجمعهم في هاد الجدول. Alors chaque élément électrique peut être représenté par un symbole. إذا السامبول كيما شفتو قبيله ديال الجينيراتور كونتين هو هذا، البيل هذا، لا لامب، فيل دو كونديكتور، انتيريبتور إلا كان اوفير كنرمزو له بهذاك الشكل، فيرمي بالشكل اللي هو تيبين بأنه فيرمي، وموتور واحد ام وسط دائرة. نعم. بالنسبة الآن بعد ما عرفنا هاد لي سامبول ديال لو سيركوي إلكتريك سامبل، الآن غادي نتجهوا كيفاش غادي نديروا الشيما دان سيركوي إلكتريك، يعني كيفاش غادي نرسموه. لأن شفتوا بهذه الطريقة إلا كنرسموه غادي نضيعوا الوقت بزاف. إذا خصنا نرسموه بشكل مبسط. هذا دابا لا لومبي اتانت. علاش؟ لأن الانتيريبتور اوفير. إذا هذه غادي تسمى سيركوي إلكتريك سامبل اوفير. إذا سيركوي اوفير. الو هذا غنرسموه بالرمز ديالو. قاطع التيار اللي هو الانتيريبتور غادي نرسموه بالشكل ديالو لانه اوفير، ولا لومب اتان غنرسموها بهذا الشكل. اش خصنا مازال؟
خصنا الخيوط نرسمهم، ولكن ما خصناش نرسمهم معوجين هكا، يعني دائما إما يكون مستقيم يكون أفقي ولا عمودي. واضح؟ نعم. إذن هذا هو دابا الرمز أو لو سامبول ديال لو سيركوي إلكتريك أوفير. نعم. إذن بالنسبة لو سيركوي إلكتريك فيرمي غادي نرسموه بنفس الشكل. إذن العناصر دابا عرفناهم، غير أن الفرق هو أن لانتيريبتور هنا فيرمي ولا لومب بغي كنزيدو ليها واحد 3 د العلامات في الفوق كاتبين بأن بغي، ممكن نلونوها بالصفر أو لا ماشي بالضرورة. إذن schéma d'un circuit électrique. Pour schématiser un circuit électrique simple, on représente chaque élément du circuit par son symbole. Alors عندي إما circuit يكون ouvert إلا كان l'interrupteur ouvert وكيكون لا لامب éteinte، أو لا circuit fermé كيكون لا لامب hybride. Alors conducteur et isolant. Le conducteur et isolant كنعرفوا بأن باش نعرف بأن جسم موصل التيار كهربائي ولا لا، يعني كنديروه بين هاد جوج نقاط أو بي. إلا شعلينا هاد المصباح كيعني بأن هاد ليليمون اللي درت هنايا راه موصل للتيار كهربائي، يعني هو ان كونديكتور. إلا ما وصل لنا التيار كهربائي إذا ما كيبقاش ماشي موصل التيار كهربائي، كيتسمى ايزولون. Alors on place différents matériaux entre A et B. إذا غادي نجمعوهم في هاد الجدول. إذا بحال مثلا لير كتعرفوا الهواء بأنه ما يمكنش يوصل التيار كهربائي، إذا كيتسمى ليطا دو لامب إذا اتانت، وبالتالي غادي يكون ايزولون. بالنسبة للفيغ اللي هو الحديد، بالنسبة لا لامب غادي تكون بغيل، وبالتالي غادي نقولوا بأنه كونديكتور. إذا بالنسبة للكويفر هو النحاس نفس الشيء، إذا بغي غيكون كونديكتور. بالنسبة للبوا اللي هو الخشب كنعرفوا بأنه ما كيوصلش، إلا درنا التجربة ما غيوصلش لنا التيار الكهربائي، وبالتالي غادي نقولوا بأن لا لامب غادي تكون اتانت. نعم. إذا بالنسبة لي إذا غادي يكون كونديكتور ولا ايزولون، غادي يكون ايزولون. بالنسبة للبلاستيك نفس الشيء اتانت، إذا ايزولون. الالومنيوم كنعرفوا بأنه موصل التيار الكهربائي، إذا غادي يكون بغي، وبالتالي غادي يكون كونديكتور. بالنسبة للفيغ الزاج يعني ماشي كونديكتور، يعني غادي يكون اتانت، وبالتالي غادي يكون ايزولون. إذا لي كونديكتور اي ليزولون، إذا غادي دابا هادشي اللي غادي نسجلو في الدفتر ديالنا. إذا بلاصون دي زوبجي دي ديفيرونت ماتيريو entre les points A et B du circuit suivant. Alors من بعد درنا هادي وبالتالي غادي نديرو لوبسيرفاسيون، هي الجدول ديالنا السابق اللي شفنا قبيله. إذا لا كونكلوزيون اللي غنخرجوا بها هي أن il existe deux sortes de matériaux. شحال من لي سورت كان عندنا دو سورت دو ماتيريو. كاين عندي لي كونديكتور الكتريك وهما سون دي ماتيريو كي كوندويزون لو كورون الكتريك، وعندنا لي زولون الكتريك سون دي ماتيريو كي نو كوندويزون با لو كورون الكتريك. نعم. remarque deux métaux or cuivre fer يعني les métaux هما الفلزات sont des conducteurs électriques conductrices, alors que l'eau salée conduit bien le courant électrique. يعني أن الماء ديال الروبيني ما تيوصلش التيار الكهربائي، ولكن الماء المالح كيوصل مزيان الكهرباء. واضح؟ نعم. Évaluation chaîne conductrice d'une lampe. إذا هنا غنعرفوا السلسلة الموصلة في المصباح. Figure suivante présente les composantes d'un lampe. إذا كنعرفوا بأن لا لامب كتكون من ان تيج يعني ساقان، هادو دي تيج هما ساقان وهما ميتاليك، وكاين عندنا هنا ان سيمون، وكاين عندي فيغ نوار يعني الزجاج الأسود، وكاين عندي هنا بلاط. إذا هاد بلوت يعني
تيتسمى العقب كيلوت. نعم إذن هو ميتال، هذه القاعرة. والسودور وعندنا فيلامون ميتال، يعني سليك ميتال، يعني من سلك معدني اللي هو التنغستين. وهنا أمبول من لو فير. نعم إذن on tord les matières conductrices et tracé en couleur le chemin suivi par le courant lors de son passage dans la lampe. يعني أن بالنسبة للتيج نعم هو ميتال، ثم فيلامون كذلك هو ميتال، والسودور ميتال، وكذلك كيلوت ميتال، وبلوت ميتال. نعم فيغ نوار لا، والسيمون لا، وكذلك أمبول من لو فيغ. إذا ما هي هما دي زيزولون. ألوغ إذا تيدخل التيار الكهربائي من بلوت، وكيجي عبر هاد لي تيج كيجيو لهاد الفيلامون، ثم كيخرج من التيج الثاني تيتلاقى مع هاد السودور اللي هو كذلك موصل، وكيوصل ثاني للقاعرة اللي هي كيلوت. صافي. إذا هكذا. إذا هنا المصباح فيه مواد عازلة ومواد موصلة للتيار الكهربائي. إذا résumé, la lampe est un dipôle électrique. Il est possède de deux bornes qui sont le pelote et le kilote. La chaîne conductrice d'un lampe est pelote, tige, filament, tige, kilote. إذا ننهي هذا الدرس. أعانكم الله ووفقكم لما فيه الخير. ولا تنسوا نشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. كذلك لا أنسى أن هذا الدرس إن شاء الله غادي نتبعوا ليه واحد الملخص بطريقة فريدة من نوعها، اللي هي طريقة الخريطة الذهنية. إذا إن شاء الله راه غادي تلقاوه في الوصف. إذا أعزائي التلاميذ أعانكم الله ووفقكم لما فيه الخير. إذا إن شاء الله هذا الدرس راه غادي تاني نعاود ليه نلخصو مزيان، إذا باش تعرفوا كذلك كيفاش تلخصوا الدروس ديالكم بواحد الطريقة فريدة من نوعها تتسمى طريقة الخريطة الذهنية. إذا أنا راني قديتها لكم إن شاء الله. الفيديو الجاي راه غادي نلخص لكم الدرس بطريقة الخريطة الذهنية باش تعرفوا حتى نتوما اشنا هو اللي مهم في الدرس وكيفاش خصكم تراجعوا الدرس ديالكم. إذا أعانكم الله ووفقكم لما فيه الخير، ولكن ما تنسوش تشتركوا في القناة. يلا، au revoir.